قبل وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم فيصل بلوشي، واليوم راح نوريكم طريقة تلميع القطع الألمنيوم مثل هذه. بنستخدم السونيك اكستريم ميتال بوليش، تقدر تستخدم أي ملمع نياكل موجود عندك. الخطوة الأولى هي التنظيف، طبعا نرش منظف، طبعا هذا ماء صابون، مهم جدا التنظيف. بعد التنظيف راح اعمل تيب ونستخدم ماكينة التلميع، لانه يعني مو سهل تلميعها باليد، متعبة جدا، فبالماكينة بتكون اسرع. راح نستخدم ماكينة تلميع وصوف، نحط كمية من المنتج على الصوف، ومن ثم راح نوزع على المنطقة اللي نريد نشتغل فيها بالشكل هذا. والآن بنشغل الماكينة على سرعة 1 مع ضغط وسط، والآن نرفع السرعة. مثل ما تشوفوا اللمعة بدأت تطلع. هنا راح نكمل المنطقة كامل عشان تكون الصورة أوضح. بعد التلميع طبعا ياخذ وقت جدا، خاصة هذا فيها حواف وكذا، لو كانت مسطحة كانت أسهل. راح الآن نمسح ونشوف النتيجة اللي أعطانا إياها الملمع. هذه النتيجة طبعا مثل ما تشوفوا، الفرق مرة واضح. راح نعمل عليه حماية نانو سيراميك جزء، بنشوف هل النانو سيراميك راح يقلل من موضوع انه يرجع مثل ما كان، يعني راح يخليه يطول أكثر، أو لا بيرجع مثل هذا. فالنص بنركب نانو سيراميك ونص بدون نانو سيراميك. ولاي سؤال او استفسار عن طريقة استخدام حياكم اسفل في التعليقات. نستودعكم الله ونشوفكم في فيديو آخر. قبل وبعد.